بناء على توجيهات السيد رئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي بعودة أفراد الجالية المصرية من أفغانستان، وصلت طائرة حربية على متنها مسؤولي السفارة المصرية والبعثة الأزهرية والجالية المصرية من أفغانستان. الأجهزة المعنية وتحت إشراف وتوجيه السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي والسيد رئيس الجمهورية، وبالتنسيق مع الأجهزة المعنية تمكنت الطائرة من الوصول على الرغم من المخاطر اللي بتحيط بمنطقة مطار كابول بصفة عامة، لكن الحمد لله الطائرة وصلت بسلام. تعليمات مباشرة ومتابعة دقيقة لأدق التفاصيل وبشكل يومي، وكنا بنبلغ دائما أن السيد الرئيس يعني بيطلع يوميا على أحوال البعثة وأحوال الجالية. وتم يعني الفترة من 15 أغسطس اللي هي فترة الحدوث التطورات الأخيرة في أفغانستان حتى اليوم مغادرتنا، كنا تحت عناية الدولة المصرية بشكل مباشر، وأمنت عدم تعرضنا لأي مخاطر خلال تواجدنا في أفغانستان، وأمنت خروجنا من البعثة لمطار كابول، وأمنت وصول الطائرة وخروجها من الأجواء الأفغانية. نحن نشكر سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي على جهده الكبير العظيم. لقد صدق على إرسال طائرة حربية من القوات المسلحة، وهذا يعني جهد عظيم منه والله نشكره، وهذا إن دل فإنما يدل على إخلاصه وحبه للشعب المصري ولأبناء الشعب المصري في أي مكان. القوات المسلحة المصرية كانت على درجة عالية من الاستعداد الطبي والإداري حتى عودة الجالية إلى أرض الوطن. والله نشكر فخامة الرئيس ونشكر يعني القوات المسلحة لأنه لم يقصروا معنا في شيء. نحن عندما رأينا الطيارة في مطار كابول جميع المصريين فرحوا جدا، وأحسوا أن كل مصري له قيمة في هذا الوطن العظيم. الدولة في كل مكان وفي كل حتة الحمد لله، سواء من القيادة السياسية إلى الأزهر الشريف، وطبعا ده يجب موقف طبعا مشرف للدولة كلها، ويجب أن تتكاتف لحماية وعودة جميع أبنائها طبعا من خارج الوطن. عودة الجالية المصرية من أفغانستان على متن طائرة حربية يؤكد أن الدولة تهتم وتحافظ على مواطنيها أينما كانوا، وتبحث عن أمنهم في كل مكان.